جوعانين؟ اليوم راح نروح نصور الأكل. صديقي عنده مطعم بعجمان، عنده سندويشات وحابب يصورهم عشان يحطهم على المنيو عنده أو يطبعهم ببوستر. طلب مني آخذ له صور، فلقيتها فرصة إنه أشارككم بهاي التجربة. رحلة جديدة وشي جديد الواحد ممكن يتعلم منه، لأنه طريقة الإعدادات بتختلف بالنسبة لتصوير الأكل. لاحظوا أنه الأكل من أكثر المواضيع اللي بيتم تصويرها حطها على السوشيال ميديا، رغم أنه الإعدادات راح أحطها على DSLR وراح يطلع صور دقيقة وكبيرة، لكن بضل تقدروا تصوروها على الموبايل وتحطوا نفس الإعدادات، تستخدموا تقنيات يعني على قد العدة اللي عندنا الموجودة اللي عندنا، نحاول نستخدمها ونطلع من وراها صور حلوة بروفيشنال ممكن يتم استخدامها ببوستر، حطها على المنيو او على السوشيال ميديا بحيث تطلع رائعه هيك والاكل يكون كثير زاكي. هلا انا رحت قبل هيك مره وصورت، بس ما كان عندنا كثير امكانيه، لسه كانت اول مره وتجربه. طلعنا بصور حلوه، لكن بضل الواحد حابب يجرب المره الثانيه بركي نطلع صور احلى. انا بعرف احنا بنحب الاكل، بالنسبه لنا شيء مميز انه نصوره، ما في شيء اذكى من الاكل يتصور. ان شاء الله نصوره قبل ما ناكل. موجودة بالسوشيال ميديا كتير، والمطاعم كتير بيستخدموها عشان يعرضوا المنتجات تبعتهم. نحن على مشارف وعلى أعتاب عجمان. خليكم حبيب صديقنا عدنان هون راح هلا يعملنا يفرجينا المطعم من جوا ويفرجينا شو الاشياء اللي هو حابب يعملها. حبيبي هيك احنا مجهزينها عشان تساعدنا في عمليه التصوير. شغلات وافكار احنا جايبينها بنطلع على اشياء موجوده اوريدي على الانترنت، ممكن نستوحي منها اشياء جديده. هذا المنيو تبعهم القديم، وهذه الصوره اللي صورتها المره الماضيه. هذه شيء حلو، شوف الشيء اللي بنعمله طلع اوريدي على ارض الواقع. فانا بحط لكم الصوره. اخترنا هاي الطاولة كونه هاي الطاولة قريبة عن الإضاءة الخارجية. الإضاءة شوي عندنا مش كتير ضعيفة، أنا جبت أكثر من ضوء إنه ممكن أستخدمه في عملية الإضاءة هون. أول شيء أنا بجهزه عندي الفور جراوند، بشوف الأرضية اللي ممكن أستخدمها بحيث إني أصور الأكل تبعي شيء قريب جيد للأكل، بحيث إنه يطلع الأكل بشكل ألطف. بدي أحاول أستخدم الإشي اللي ممكن يكون موجود أو متوافر بالمطعم هنا. فلقيت هذه، في عندي أكثر من شيء ممكن أستخدمها، كمان خشبي ممكن أستخدمها التصوير تبعي بحيث أحط الأكل عليها وأشوف كيف ممكن تطلع الصورة. في عندي أكثر من إضاءة، في عندي هذه جبت ضوء عادي لأنه هذا مش إضاءة خاصة لغرض التصوير. جبت في عندي هنا سوفتنر بحيث إنه ممكن أستخدم السوفتنر عندي أعطي إضاءة جيدة على الضوء تبعي. شو اللي بضل عندي؟ بضل إنه أرتب الأكل بشكل إنه يطلع لطيف. الأكل قاعد بتجهز هلا في المطبخ وراح يجي. أول برجرة نزلت. الإعدادات هون راح تختلف طبعا عن الإعدادات اللي كنا بنعملها لما كنا مع بيسس، لأنه حركتهم سريعة. وهنا بيجي التحدي عندنا، مش إنه البرجر راح تهرب إلا إذا جعت أنا. خليني أغير الإعدادات بس تبعتي.
شاء الله هيك يكون الفيديو عجبكم الصور. شو رايك انت عدنان بالصور؟ طبعا متفائلين خير يعني، المرة الأولى ما شاء الله أنت أبدعت. وأنا متأكد مليون في المية المرة هاي بتكون صور احترافية إن شاء الله. انتوا شفتوا الصور؟ إذا عجبكم الفيديو شو يعملوا؟ أكيد لايك وسبسكرايب حق أخونا مهدي وشير. شير على طول. عندكم أي تعليقات وشايفين شيء حابين تشاركوه معنا بالكومنتس تحت. الصور كمان راح تلاقيهم على حسابنا على الانستغرام، الرابط برضه راح يكون في صورة الوصف بالأسفل. شكرا لكم ونشوفكم فيديو جديد.